كلشي مزيان. وعلى سلامتكم. عانك الله السي مبادرة قيمة جدا جدا ومجهود جبار. شكرا باراشي، الله يحفظك. رحم الله من قيف للأستاذ وفيه التبجيل، كاد الأستاذ أن يكون رسولا فأنتم رسولنا فالأمية والجهل على عقولنا مسير موفقة. شكرا السي رشيد، الله يحفظك. يلا نبداو على بركة الله. إذا مرحبا بكم في حصة أخرى من حصص الرياضيات. دونك في هذه الحصة كما وعدتكم غنحاول بإمكان نشوفوا الدرس لي فونكسيون لينيير مع لي فونكسيون افين، يعني الدوال الخطية مع الدالة تاع الألفية. كما ديجا قلت لكم بأنه من بين الدروس اللي هي مهمة عندكم في الثالثة إعدادي، وهي يعني الأساس ديال الجذع المشترك، ودائما تيكون في الامتحانات الجهوية. إذا كون على يقين بأنه من بين الأمور اللي تيكون دائما امتحانات. قبل ما نبدا يعني التمرين ديالي لابد ندير واحد التذكير خفيف. دونك غنبدا اول حاجه بلا فونكسيون لينيير. دونك اللي عنده شي تساؤل يصيفط ليا في الواتساب، اللي عنده شي تساؤل يصيفط ليا في الواتساب. دونك 06 60 13 44 97. دونك ما ديرش ليا كومونتير، ما تنبقاش لي كومونتير دابا، غادي راح نسمع لي كومونتير. دونك اللي عنده شي تساؤل ما فهمت شي حاجه يصيفط ليا في الواتساب. دونك بدينا قلنا لا فونكسيون لينيير، الداله الخطيه، وقلنا بان كل اذا كانت اف فونكسيون لينيير، دابا راه مازال ما بديتش التمرين ديالي كنشرح. اذا كانت اف فونكسيون لينيير فان اف دي اكس تتساوي ا اكس. اذا هذا هو التعبير ديالها. وقلنا بان الداله التالفيه الداله الخطيه فونكسيون لينيير دائما تمر من اصل المعلم. دونك التمثيل المبياني ديالها دائما يمر من اصل المعلم، ضروري يكون دايز من اصل المعلم. اذا دائما التمثيل المبياني يمر من اصل المعلم. دونك ثم بعض المرات تيعطى ليا تيقول لي لقى لي ليكسبرسيون ديالها. دونك مثلا قلنا اذا كانت اف فونكسيون لينيير راه اف لي اكس تساوي ا اكس ياك. وقلنا بان هذا ا هو الكويفيسيون، المعامل دو اف. دونك يقدر يقول لي السؤال وقال لي الكويفيسيون دو اف كيفاش تلقاو؟ تنديرو ا تيساوي اف لي اكس على اكس، وهاد اف لي اكس ضروري تعطى لي الصوره، يعني اف لي جوج مثلا تساوي 3. دونك غنتريتيو التمرين ديالنا وميمطو حنا كنشرحو حتى في الدرس شي حاجه ما مفهومه ديك الساعه نوضحوها. دونك التمرين الاول غنشوفو على لي فونكسيون لينيير، ثم غنشوفو لي فونكسيون افين، ومن بعد غنبقاو نشوفو النماذج ديال الامتحانات شنو تيتحط لينا. دونك سوا اف لا فونكسيون لينيير تيل كو. اذا ردوا معايا البال، تعطات ليا اف لا فونكسيون لينيير اف لا فونكسيون لينيير صافي تيل كو. شنو تعطى ليا؟ تعطى ليا اف لي واحد تيساوي 3. واضحه؟ اذا هذا هو المعطى ديالي. اذا هذا هو السؤال الاول غنبداو به. اذا كتبت المعطيات اف لا فونكسيون لينيير اف لي ا انتيغال 3. اشنو قال لي السؤال الاول؟ ديتيرميني لو كويفيسيون دو اف انسي سا فورمول. غنشرحو. قال لك لقى لي هذاك المعامل، واش قلت لكم بان اف لي اكس تساوي ا اكس؟ ها هو الكويفيسيون، هو المعامل. اذا قال اول سؤال قال لي لقى لي الكويفيسيون صافي. ولكن اشنو خصني نكتب ليه؟ ضروري نكتب ليه بان اف لا فونكسيون لينيير صافي، ضروري. و اف لي ا انتيغال 3. اذا كانت اف لا فونكسيون لينيير كيفاش تكتب؟ اف لي اكس تساوي ا اكس. اشنو بغا هاد الكويفيسيون؟ اشنو تيساوي؟ ا تيساوي اف لي اكس على اكس صافي. وقلت لكم هادو تيتعطيو ليا هي هادي اف لي اكس، ها اكس، اكس هي اللي لداخل دائما ردوا البال، ها اكس وها الايكغيك ديالها يعني الصوره ديالها. اف لي اكس اشنو تساوي؟ هي اف لي ان.
وشحال هو اكس داكشي اللي بين قوسين هو واحد صافي. وغنعوضو شحال هي اف في ال هي 3 على واحد، اذا تساوي 3، اذا ا يساوي 3. انا لقيت الكويفيسيون ثم انسي بوردو دابا جوج اسئله سا فورمول ولا ليكسبرسيون ديالها صافي. اذا حدد المعامل الموجه وتعبير الداله. دونك مادام انني لقيت غنمشي نعوضو. دونك اف لي اكس شحال كتساوي هي 3 اكس. اذا هذه هي ليكسبرسيون ديال اف. اذا غنكون جاوبت على السؤال الاول. اللي عنده شي سؤال هنايا قبل ما ندوز لداكشي الاخر، واش الطريقه باش تلقاو ليكسبرسيون ديال اف واضحه؟ واش الطريقه واضحه؟ دابا الطريقه واضحه. يلا ندوزو للسؤال الثاني. صافي ندوزو للسؤال الثاني. أميمة الأمور واضحة؟ يوسف؟ مازال تتسنى الجواب. واش ندوزو للسؤال الموالي؟ منقولش الأمور واضحة باش ندوزو للسؤال الآخر، حيت هاد الفقرة الأولى إلا جاوبت على السؤال الأول راه جاوبت على التمرين، ما جاوبتش على السؤال الأول راه مشى لي التمرين كامل. أيه يلا نكملو. وي واضحة، يلا نكملو حسن. يلا السؤال الثاني. دونك إلا لقيت ليكسبرسيون صافي راه جاوبت على التمرين. دونك حتى هنايا إلا لقيت هاد ليكسبرسيون داكشي الآخر راه ساهل، غمض عينيك وتبقى تجاوب. دونك تعطى لينا، دونك لقينا اف لي اكس تساوي 3 اكس صافي. اشنو السؤال الثاني؟ كالكولي ليماج دو موان 5 اي دي 10. هذه راه ساهله، هذه راه غير اللي مسالي في الرياضيات غيجاوب عليها. دونك السؤال جوج. دونك بغينا نكتبو ليماج دو موان 5. دونك بغينا نكتبو ليماج دو موان 5. شوف اش غنكتب ليه، غنقول ليه اون بعدا ليكسبرسيون ضروري تمشي ليها. اون اف لي اكس يساوي 3 اكس. هادشي اللي لقيناه. اشنو بغينا نكتبو؟ الصوره ديال الموان 5. اذا اف لي موان 5 تساوي 3 فوا موان 5. داكشي غادي يكون هادشي راه كيجي ساهل، اللي ما بغاش يجاوب عليها واخا 3 في موان 5 موان 3. اذا حنا لقينا الصوره ديال موان 5. بنفس الطريقه نكتبو الصوره دونك ليماج دو 10 صافي. إذا غندير اف لي 10 تساوي 3 فوا 10 تساوي 3. سهلة. هنا فين غتردو معايا الفعل. إذا ديتيرميني لانتيسيدون دو 12 par f.
اشنو قلنا؟ حدد اللحق ديال دوز، يعني الانعداد درنا ليه الصوره باش نلقاو 12، هذه هي لانتيسيدون. انعداد درنا ليه الصوره باش نلقاو 12. شوف كيفاش غنجاوبوا عليها. دونك في السؤال 3 غنقول ليه اون اف لإكس تيساوي، قلت لكم ديما ملي تيقول لك في السؤال لانتيسيدون كتب ليه اف لإكس تساوي داكشي اللي لقينا في التعبير ديالها هو 3 اكس صافي تساوي حداها هاد العدد اللي تعطى لك 12. كتبوا حداها 12 صافي. هادي ما غاديش تبان لك، غتولي هادي معادله صافي. اشنو هو المجهول ديالي؟ هو اكس. اذا شنو غيساوي اكس؟ تيساوي 12 على 3. شحال هي 12 على 3؟ هي 4. إلا بغيتي تأكد واش هاد الشيء صحيح غتحسب الصورة ديال 4 خصك تلقى 12. غتجي هنا تقول لي اف دي 4 اشنو كتساوي؟ هي 3 في 4 هي 12. إذا هاد الشيء اللي درتي راه صحيح. وغتقول ليه l'antécédent de 12 par f est 4. صافي. واش واضح هادشي باش ندوزو لداكشي الاخر؟ واش واضح؟ دونك مابقاش تقولوا لي راه سيدي راه هادشي راه ولا صاي كونيكسيون ديال ايوا صبر على الكونيكسيون صبر راه كاملين هكا. دابا واش حتى لهنا مزيان؟ حتى لهنا مزيان ياك؟ إذا بقى لينا السؤال الأخير هو تراسي لا ريبريزونطاسيون دو اف. كلشي واضح والله مزيان. يلا بقى لينا السؤال الأخير هو التمثيل المبياني. ردوا معايا البال يلا باش نرسمو اف. شوف اش غندير باش نرسم اف. إذا غندير معلم متعامد المنظم ديالي صافي، يا اما غتعتمد على دوك الصور اللي حسبتي ممكن تعتمد عليهم، ولكن هنا تيبانوا لي راه كبار، راه ممكن تعتمد. دونك اشنو لقينا اف لي اكس هي 3 اكس، هذه هي ليكسبرسيون ديال اف. ممكن تعتمد على دوك الصور اللي دونك اف لي ان بعدا كاينه اف لي ان تتساوي دونك يعني الصور كامل اللي تعطاو لي كتبهم لي. اف لي ان تتساوي 3 حسبنا قبيله اف لي ناقص 5 لقينا فيها موان 15 وحسبنا اف لي 10 لقينا فيها 30. هادو راه حسبناهم، هاد جوج حسبناهم وهذا راه عطاني في التمرين. اذا الا بغيت ندير التمثيل المبياني يا اما غنخدم بالصور اللي كتبت ديجا صافي ومع الصوره اللي تعطات ليا، ولا غناخذ وحدين اخرين من عندي انايا ماشي مشكل. يعني الا خديتي واحد اخرين ماشي مشكل. انايا الا جيتي واحد 3 مزيانه، ولكن ناقص 5 ناقص 15 خصني شكل يكون كبير، 10 30 خص يكون عندي شكل كبير. دونك هادو غنتفاداهم حيت كبار. دونك اشنو غندير؟ غناخذ واحد قيم وحدين اخرين ونمثلهم انايا. دونك غندير الجدول ديالي كما درنا في معادله المستقيم. نرسم الجدول ديالي ها اكس ها اف لي اكس هي ايكغيك ديالي، ها اكس ها اف لي اكس هي ايكغيك صافي. غتاخذ قيم. اشنو قلت لكم ديما في لا فونكسيون لينيير؟ خذ صفر، خذ دائما صفر. خذ مثلا واحد، خذ ناقص واحد، خذ قيم اللي هما صغار باش يجيك الشكل هو هذاك. دونك اشنو عندنا اف لي اكس تساوي 3 اكس ياك، هذا هو الاكسبرسيون اللي لقينا في الداله. الا حسبت الصوره ديال صفر اف لي صفر تساوي 3 في صفر. شحال هي 3 في صفر؟ هي صفر. اذا دائما في لي فونكسيون لينيير الصوره ديال صفر هي صفر. ثم غنحسبوا الصوره ديال واحد راه ديجا كاينه عندها اف لي واحد تساوي 3 اذا بلا ما نحسبها. اذا هنا غنجي غنحسب اف لي ناقص واحد تتساوي 3 ناقص واحد اللي هي ناقص 3 ودا غنكتبها هنا. اذا ملي حسبت الصور داك الجدول ديالي غنمشي غنمثلهم. داكشي اللي قلت لكم هذه راه ساهله. اذا غناخذ دونك نكمل المعلم ديالي. اذا 1 2 3 4
واحد جوج ثلاثة. نتوما بطبيعة الحال غتخدمو بالمسطرة، القياسات يكونو هما هادو. دونك صفر صفر هي أصل المعلم، ثم واحد ثلاثة، واحد في إكس شحال غنطلع؟ غنطلعو ثلاثة، ثم ناقص واحد ناقص ثلاثة، ناقص واحد وغنهبطو ناقص ثلاثة. وخذ المسطرة ديالك وجمع بين اللغات. صافي انت رسمتي التمثيل المبياني ديال اف. اذا دائما تتحط التعبير ديال اف هو الاول، داكشي اللي لقينا هو اف دي اكس تيساوي 3 اكس. قلت لك ممكن تخدم بالصور الا حسبتيهم، اذا كانوا اعداد صغار خدم بهم، كانوا اعداد كبار تفاداهم، حيت خص يكون عندك التمثيل المبياني يكون كبير، اذا المعلم خص يكون عندك كبير. سينو راه تاخذ دائما القيمه صفر صفر بعدا خذها، هذه ما يحيدهاش لك الطبيب، ديما خذ صفر باش تعطى الصوره هي صفر، يكون لازم اصل المعلم، وخذ جوج نقط بعدين اخرين بطبيعه الحال، وديك الساعه رسم المستقيم ديالك. تفاهمنا؟ واش التمثيل المبياني واضح؟ واضح ياك؟ إذا غندوز للتمرين الثاني، إذا السؤال الثاني يقول، دونك حتى نتوما غتكتبو التمرين ديالكم، دونك اكزرسيس 2. Donc soit la fonction f de x تساوي 2x plus 4. السؤال الأول déterminer f ل1 f ل0. السؤال الثاني déterminer l'antécédent de 8 par f. السؤال 3 A بالإحداثيات موزع 1 est un point de graphe، يعني واش تنتمي للتمثيل المبياني de f tracé le graphe، يعني رسوم المبيان المحاله. صافي تمرين واضح. كلشي كتب التمرين ديالو واضح. يلا ندوزو للجواب. الصورة واضحة ياك؟ ما عندكمش مشكل في الصورة؟ إذا غندوزو للجواب، إذا نردو معايا البال هنايا، صافي؟
إذا عطات لي اف لا فونكسيون ديفيني بار اف لي اكس تاع ساهل واحد قلنا دونك نشرحو التمرين دونك سوا اف لا فونكسيون ديفيني بار اف لي اكس يساوي 2 اكس بلس 4 واش هادي فونكسيون لينيير؟ لا حيت كاينه بلس عدد ولا ناقص عدد دائما ملي تكون زائد ولا ناقص عدد راه ما بقيناش تنهضروا على لي فونكسيون لينيير راه ولينا تنهضروا على لي فونكسيون عارفين الداله التالفيه صافي اذا دائما ملي كيكون زائد ولا ناقص شي عدد راه ما بقيناش تنهضروا في لي فونكسيون لينيير اذا غنحسبوا الصوره دونك اف لي اكس تساوي 2 اكس بلس 4 هذا السؤال الاول وغنبدا لك وجاوب اف لي ان هذا السؤال راه ديال كلشي يعني كلشي خص يجاوب عليه حتى داك اللي مثالي في الرياضيات خص يجاوب على هذا اما خلاص اللي مجتهد راه خصو يغمض عينيه ويجاوب وردوا بالك الحساب ديالكم ما تيقوش دونك اف لي ان فيما كان اكس غنعوضو بان اذا غتولي 2 فوا 1 بلس 4 صافي اذا بلاصه الاكس درت 1 وهنا 1 تساوي هي 2 بلس 4 صافي 6 اذا الصوره ديال 1 راه هي 6 ثم الصوره ديال 0 باش تفرقوا بين لينيير وانفان قلنا لكم بين في لينيير الصوره ديال 0 خص تعطينا 0 ولكن هنا ما غاديش تعطي لي 0 غتولي 2 فوا 0 زائد 4 2 فوا 0 هي 0 اذا زائد 4 هي 4 لتر صافي اذا واضحه الامور السؤال الثاني ديتيرميني لانتيسيدون دو 8 باغ اف بمعنى حدد اللحق ديال 8 بالداله اف يعني الى صوره الى عدد درنا ليه الصوره باش نلقاو 8 هذا السؤال دائما قلت لكم كيخرج على شكل معادله ايكواسيون ديما لانتيسيدون دير في راسك راه كاينه معادله دونك في السؤال الثاني شنو غنكتب ليه دونك 2 قلت لكم كنكتبوا اون صافي كتب لي اف لي اكس ديالي اشنا هي 2 اكس بلس 4 وقلت لك غمض عينيك في داك السؤال ديال لانتيسيدون ديال تساوي ديال داك العدد اللي عطا لي هو 8 صافي هذه غتولي معادله المجهول ديالي هو اكس اذا غندير 2 اكس تساوي 4 الى رجعت هاد الطرف الثاني تولي ناقص 8 ناقص 4 هي 2 اكس تيساوي 8 ناقص 4 هي 4 اذا اكس ردوا البال انا راه عندي الضرب اذا الى رجع الطرف الثاني غيولي قسمه واش واحد فيكم يقول لي لا غنقصوه دونك غتولي 4 على 2 شحال هي 4 على 2 هي 2 الا بغيت نتاكد غنحسب الصوره ديال 2 خصني نلقى 8 اذا الا جيت هنايا ودرت اف لي 2 اذا ديما تاكد من الحساب ديالك واش صحيح اف لي 2 غتساوي 2 فوا 2 زائد 4 شحال هي 2 فوا 2 هي 4 زائد 4 هي 8 اذا صحيحه صافي اكتب لي 2 اي l'antécédent de 8 par f وغتكتب لي اثنان لحق 8 بالداله f واضحه الامور ناديه واضحه الامور صافي نكملوا ياك دونك في الشق السؤال الثاني ما كاينش اللي عنده شي سؤال نتمنى ان الامور تكون واضحه يلا على بركه الله صافي راه سالينا داك السؤال ندوزو للسؤال الثالث هذا السؤال الثالث قال لك عطاني النقطه ا ذات الاحداثيات ناقص 1 قال لك التام بوان دو غراف دو اف بمعنى واش هذه النقطه تنتمي للتمثيل المبياني ديال اف بمعنى شنو هي تنتمي اذا خصها تكون تتحقق لي هذه المعادله اذا كانت تتحقق المعادله تنتمي ما كانش تتحقق لي المعادله لا تنتمي صافي اذا شنو غنكتب دائما ملي تعطى لك نقطه واش تنتمي للتمثيل المبياني راه خص تكون تتحقق لي ديك المعادله اللي تعطات ليا دونك السؤال 3 قلنا اف لي اكس تساوي 2 اكس بلس 4 اشنو هي هذه هي اكس ديالي وهذه هي الاي ولا اف لي اكس صافي اذا موان زائد هي الاكس والاف لي اكس هي الان اشنو غندير يا اما
غنجي غنحسب الصوره ديال ناقص واحد، خصني نلقى واحد. اذا غنحسب الصوره ديال ناقص واحد خصني نلقى واحد. اش غندير؟ غندير اف لي موان زان. صافي. الا لقيت الصوره ديال موان زان تتساوي ان، هذا يعني بان النقطه تنتمي. الا ما لقيتهاش راه ما تنتميش. دونك غندير 2 فوا موان زان زائد 4. صافي. شحال تساوي هي 2 في موان زان؟ هي موان 2 بلس 4. شحال هي موان 2 بلس 4؟ هي 2. واش لقيت واحد؟ لا، ماشي واحد اللي تعطى ليا. اذا هذه النقطه ما تنتميش. دونك ا ذات احداثيات موان زان 1 n'appartient pas au graphe. صافي. اذا لا تنتمي، نتوما كتبوها n'appartient pas au graphe de f. اذا دائما ملي تعطى لك نقطه واش تنتمي، حسب الصوره ديال اكس خصك تلقى اف لي اكس. لقيتيها راه تنتمي، ما لقيتيهاش راه ما تنتميش. صافي. ندوزو السؤال الاخير. هنا ما كاينش شي سؤال واضح، انا لا، ولكن واضحه الامور مزيان. يلا ندوزو للسؤال الاخير. بنفس الطريقه خاصي لو غراف. اذا غنرسمو التمثيل المبياني ديال اف، ولكن هذه المره راه ماشي لينيير، راه اكتيف. دونك غنرسم المعلم المتعامد مومنتوم ديالي. اشنو قلت لكم؟ ممكن نعتمد على دوك الصور اللي حسبت، ممكن نعتمد عليهم. اذا غنديرهم هنايا، دونك اكس اف لي اكس. شحال لقينا في الصوره ديال صفر؟ راه حسبناها بلا. الصوره ديال صفر لقينا فيها 4، والصوره ديال واحد لقينا فيها 6. عاوتاني قبيله لانتيسيدون ديال ويت هي 2. اذا ممكن تاخذ 2 ولكن غتجيني كبيره. ناخذ مثلا نزيد انا موان زان. الا كانت موان زان اف لي موان زان شنو غتساوي؟ راه حسبناها، يلا حسبتها قبيله. اف لي موان زان غتعطينا 2 موان زان بلس 4. راه هي اللي لقينا فيها 2. صافي. اذا غنجي غنكتب هاد النقط، شويه باش يكون عندي ديك 4 و 6. دونك 1 2 3 4. 1 2 3 4 5 6. دونك موان 1 موان 2 موان 1 موان 2. دونك اشنو بغينا؟ 0 4 0 4. ها 0 شحال غنطلع؟ 1 2 3 4. صافي. دائما ملي تعطى لك فونكسيون فين ضروري المنحنى ديالها يدوز من هذه النقطه اللي هنايا. دونك هذه 4 ضروري يدوز من 4. كون كانت اف لي اكس تساوي 3 اكس زائد 5 ضروري يدوز من نقطه 5. عطات لك مثلا اف لي اكس تساوي ناقص 4 اكس ناقص 2 ضروري يدوز من ناقص 2. اذا دائما النقطه ضروري يدوز منها حيت هي الصوره ديال صفر. اذا هنايا داكشي اش قلنا يدوز من 4. ثم 1 6 1 6 ثم موان 1 2 موان 1 2 وجمع بين النقط. هذا هو التمثيل المبياني ديالي. يلا باش ندوزو للتمرين الثالث. الا كان هذا واضح ندوز للتمرين الثالث. واضح ياك؟ داك التمثيل المبياني واضح؟ واضح التمثيل المبياني؟ وي واضح. يلا السؤال او التمرين الموالي. خذ عاوتاني السيرو ديالكم في التمرين.
التمرين الثالث. Donc exercice 3. غناخدو دونك غناخدو واحد النقطة في الوحدة ديال 3 2 صافي 1 point de graphe là appartient à la représentation de f de la fonction linéaire f. صافي عطات لينا واحد déterminer l'expression de f إذا نلقاو التعبير ديال f. السؤال الثاني calculer b calculer l'image de moins 2. Donc ma السؤال C tracer la représentation de f. نقرا التمارين ديالكم. دونك بالنسبه للسؤال الاول دونك هاد المره عطيناك واحد النقطه تنتمي للتمثيل المبياني ديال لا فونكسيون اف الداله فونكسيون لينيير ردو البال. ديتيرميني ليكسبرسيون دو اف اذا اش غنكتب ليه دونك واحد ولا ا قلنا اول حاجه غتشير ليها بان اف فونكسيون لينيير. قلنا اف فونكسيون لينيير ضروري تشير ليها حيت غنحتاجوها. الا كانت فونكسيون لينيير كيفاش تكتب؟ يعني انا اف اكس هذا هو ليكسبرسيون ديالها. هادشي اللي نقول لك دائما ملي تنقول لك ديتيرميني ليكسبرسيون يعني كتبها لي على هذا الشكل بحيث تلقى لي تلقى لي المجهول هو صافي. دونك الا كتبتي على هذا الشكل راه جاوبتي على السؤال ديال ديتيرميني ليكسبرسيون. برا يعاود غيقول لك السؤال الاول كالكولي ليكسبرسيون ولا مونطري كو ليكسبرسيون دو اف وتعطى لك ديك الساعه وبينها صافي. راه هذا السؤال ملي غنلقاو ليكسبرسيون ديك الساعه نبدلو هذا السؤال. اشنو اف دي اكس؟ دونك اشنو تيساوي؟ هي اف دي اكس على اكس. صافي اشنو قلت لكم دائما خص تعطى لي الصوره. خص تعطى لي الصوره. الا ما تعطاتش لي الصوره تعطى لي النقطه. اذا انت هذه راه ممكن نرجع لها شكل الصوره. اشنو عندي؟ عندي عندي بي ذات الاحداث هي 3 2 صافي. اجي لهنايا هذه هي اكس ديالك وهذه هي اف دي اكس. ها الاكس ديالك ها الصوره ديالو ها الاكس ديالك ها الصوره ديالو. اذا ممكن نكتبوها اف لاج لي 3 اشنو تيساوي 2. اذا الصوره ديال هذه هي هذه. ناخذ مثال اخر مثلا عندي ذات احداثيه ناقص 1 صافي. اذا الصوره ديال ناقص 1 اف لناقص 1 راه تيساوي 1. اتفقنا؟ اذا هذه هي الصوره ديال هذه واضحه الامور. اذا غنجي غنعوض دونك اشنا هي اف لي اكس ديالي؟ هي اف لي 3 اذا تتساوي اف لي 3. اشنا هو الاكس؟ هو هذا ردوا البال هو 3 تتساوي شحال هي اف لي 3؟ ها هي اف لي 3 تتساوي 2. اذا 2 على 3
دو اف لي اكس صافي لقينا التعبير ديال ا غنمشيو نعوضو تتساوي 2/3 اكس. صافي راه ممكن يعطيها لك دونك السؤال شنو قلت لكم قبيله، قلت لكم يا اما يعطي لك سؤال ديتيرميني ليكسبرسيون دو اف دونك تيخليه سؤال مفتوح، يا اما غتجاوب صحيح يا اما غتجاوب خطا. يقدر يتعطى لك السؤال بصح هذا ونعطيك سؤال اخر غايقول لك بلاص ما يقول لك ديتيرميني الا بغا يعاونك هو باش تعرف فين غتوصل غايقول لك montrer que l'expression de f ou là la fonction s'écrit sous la forme l'expression de f est f لx تيساوي داكشي اللي لقينا 2/3 x. اذا ممكن يتعطى لك السؤال الا قال لك مونطخي كو راه ساهل عليك يعني خصك توصل ليها راه هي اللي وصلنا ليها. اما الا قال لك ديتيرميني ليكسبرسيون راه يا اما يعني ما غتعرفش واش تاكدتي من النتيجه واش صحيحه ولا خطا. اما الا تعطى لك مونطخي راه خصك تكون توصل ليها باش بمكان. صافي واش واضحه الامور باش ندوز. دونك راه غير بدلت الصيغه ديال السؤال باش غدا الا لقيتي ديك الصيغه ما تقولش لي استاذ راه ما عمرنا شفنا ديك الصيغه ديال مونطخي كو. اذا راه نفس الشيء واضحه ياك. صافي واضحه. وانا يجيوني ميساج بزاف صافي ندوز امور. صافي راه الا جاوبتي على السؤال الاول راه الاسئله الاخرين راه ديال الناس اللي مثاليين في الرياضيات. صافي غتعطي لشي واحد يحسب ليك. صافي اذا السؤال الثاني هو كالكولي ليماج دو موان 2. صافي غتجي راه ساهله لقينا ليكسبرسيون الا غنحسبو الصوره. دونك سؤال بي قلنا اف لي اكس تيساوي 2/3 اكس. صافي اشنو بغينا نحسبو؟ غنحسبو الصوره ديال اف لي موان 2. اذا فين ما كان اكس غنعوضو بموان 2. اذا 2/3 فوا موان 2 شحال تتساوي؟ هي جوج هي ناقص 4 sur 3. صافي ثم قال لك تراسي لا ريبريزونطاسيون دو اف. اذا غترسم ليا معلم متعامد المومنتوم ديالك. إذا غنرسمو معلم متعامد المومنتوم وغناخدو الصور. انا قلت لكم ممكن تعتمد على الصور اللي حسبتي ممكن تعتمد عليهم ممكن تاخذ صور وحدين اخرين مادام انها فونكسيون لينيير. اذا بعدا راه دايزه من اصل المعلم غير قريتها فونكسيون لينيير عرف راسك راه دايزه من اصل المعلم. اذا الصوره ديال صفر شحال غتعطيني؟ هي صفر بلا ما تمشي تحسبها. اذا الا كانت فونكسيون لينيير الصوره ديال صفر هي صفر. اذا راه غيكون دايز من اصل المعلم ضروري. اشنو هو التعبير اللي لقيناه قبيله؟ 2/3 اف لي اكس لقيناه تيساوي 2/3 اكس. نحسبو الصورة مثلا ديال 3 اف لي 3 غيساوي 2 فوا 2/3 فوا 3 غنختزل هادي غتبقى ليا 2. اذا الصورة ديال 3 هي 2. ثم ممكن تزيد الصورة ديال 1 مثلا. الصورة ديال 1 راه هي اللي حسبنا لها ديال موان 2 اللي حسبنا. دونك غنحسبو الصورة ديال 1 هي 2/3. إذا غنرسم المعلم ديالي غنمثل دوك النقاط اللي لقيت. راه ممكن تاخد أي قيمة بغيتي المهم أنت ديك الساعة ترسم المعلم ديالك. دونك 0 هي أصل المعلم. دونك 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5
دونك 3 2 هنايا 3 ثم 1 جوج على 3 هي 0.1 غتكون تقريبا وجمع بين النقاط وتكون وصلتي للمعلم المتعامل المنظم ديالك فهمتي المبيان ديالك بطبيعة الحال. واضحة الأمور ياك؟ ندوزو أستاذ بغيت نفهم مثال عندك 3 7 إذا اف دي 3 هي 7 صحيحة. اف دي 3 هي 7 صحيحة. راه قلت لكم عاد نزيد نوضحها هنايا. دونك هذيك الإشارة اللي قلت لي دونك قالت لي عندك أستاذ النقطة مثلا أ 3 7 راه قلتها لكم الصورة ديال 3 دونك اف لي 3 راه تيساوي 7 صافي. إذا الصورة ديال هادي هي هادي مثلا عندك بي فيها جوج 5 راه اف لي 2 هو اللي تيساوي 5 صافي. إذا الصورة ديال هادي هي هادي هي الاكس ديالي هادي هي الصورة ديال الاكس. اللي باقي عنده شي سؤال قبل ما ندوزو لشي حاجة أخرى يلا. اوكي صافي واضح كامل دابا مزيان. هاد الدرس راه غير اللي ما بغاش يجاوب عليه راه قلت لكم من بين الدروس اللي هي ساهله عندكم وراه ديجا شفتوها العام اللي فات في الثامنه دونك راه ماشي شي درس اللي هو جديد. يلا غنعطيكم التمرين وغنخليكم تجاوبوا عليه على ما نصليو. دونك التمرين ديالك دونك غناخدو التمرين الثالث. دونك هو ليكزام ريجيونال ديال درعا تافيلات. دونك هذا ديال درعا تافيلات 2016 امتحان جوي درعا تافيلات 2016. دونك اشنو دونك سوا اف لا فونكسيون لينيير سوا اف لا فونكسيون linéaire telle que ça va f de 1 est égal à 3. السؤال الأول اللي تعطيهم فيه déterminer مباشرة déterminer ولا détermine l'expression ولا la formule بحال راه غير سميتها اللي كتبتلو دو اف. إذا القولية التعبير ديال اف كيفاش غتكتب هاد الدالة يعني اف لي اكس يساوي ا اكس وداك ا قولية هذا هو التعبير. دونك دوزيام بارتي دونك هذيك الأولى وهذه الثانية ديالها سوا جي لا فونكسيون la fonction affine le فيها telle que اشنو عطاو ليا؟ عطاو ليا جي اكس تيساوي 3x plus 2
صافي السؤال الأول. دونك واحد calculer le calcul f les g les moins 1 3 g les 0. السؤال الثاني détermine ou la trouve le nombre dont l'image est 5. إذا هذا واحد السؤال بحال ما نكونش شفتو l'image de 5 ولكن راه l'image est 5 par G. السؤال ثلاثة tracer F et G. Donc tracer la représentation. Tracer la représentation de F et G. Alors كل بالك في نفس المعنى بطبيعة الحال. داك السؤال 2 ياك السؤال 2 هو اللي قلت لكم. صافي راه غنخليكم على ما نرجع. أميمة دونك شوفي أنا منين الأستاذ دار لايف بارطاجيت ليك من دي الأستاذ. ماشي مشكل تانتي داكشي عادي. يلا نخليكم على ما نرجع صافي. غير داك السؤال اللي قلت لكم راه بحال الا ما عمركم شفتوه هو هذا. détermine le nombre dont l'image est 5 راه هو داك ديال déterminer l'antécédent de بحال الا قال لك هنا déterminer l'antécédent de 5 راه هو هذا السؤال. يعني تعطي لك بجوج اختيار يا اما déterminer le nombre dont l'image est 5 par G ولا déterminer l'antécédent de 5. حدد العدد الذي صورته 5 بالدالة جي ولا غيقول لك حدد له 5 بالدالة جي صافي. وهنا الترتيب ديالي بطبيعة الحال غتقسموهم في نفس المعنى. غتقسمو اف و جي في نفس المعنى. يلا 5 دقائق وانا معكم. انا مشيت. يلا واش وصلتوا للجواب؟ لا يتقبل لا يتقبل. يلا ندوزو للتصحيح. يلا باش نساليو مع التمرين. كاين اللي لقى الجواب؟ كاين اللي جاوب على التمرين ولا مازال؟ راه ما بغاش يهمل ليا الواتساب، ما عرفتش كنت خدمتو في البيسي ما بغاش يطلع. المهم تم بعد نشوفو دابا نصحو صافي. يلا ندوزو للتصحيح. راه غيكون وصل الا صبت راه غيكون وصل. يلا بالنسبه للتصحيح دونك السؤال الاول
دونك قلنا الامتحان الجوي ديال الهدف الى 2016 سوا اف لا فونكسيون لينيير tel que f de 1 est égal à 3. Déterminer l'expression de f. Donc on a donc ouais, on a f fonction ضروري تكتبها لينيير باش تعرف شنو تدير. إلا كانت فونكسيون لينيير كيفاش تكتب f ل x تساوي ax صافي. إذا هذا هو ليكسبرسيون ديالها، ولكن باقي عندي واحد المجهول هو a. إذا هو المجهول ديالي، إذا إلا لقيت a راه لقيت ليكسبرسيون. إذا غندير a تساوي f ل x على x. شحال هي f ل x؟ عطات لينا واحد الصورة f ل 1 تساوي 3. ها هي f ل 1 تساوي 3. ها f ل x ديالك وها ال x ديالك. إذا f ل x f ل 1 على 1. شحال هي f ل 1؟ هي 3 على 1. إذا a تساوي 3. دو ها ليكسبرسيون ديالك f ل x تساوي 3x. فانت جاوبتي بكل سهولة صافي. يقدر يقول لك عاوتاني السؤال مونطري كو ليكسبرسيون دي f ل x est égal à 3x. إلا قال لك مونطري راه ساهلة ماشي شي حاجة. إذا جاوبنا على السؤال الأول دونك سوا جي لا فونكسيون افين تيل كو جي x تساوي 3x بلس 2. إذا هذه المرة عطات لي دالة تعالفية ها هي صافي. السؤال الأول في الجزء الثاني قال لي كالكولي جي لي موان زا مع جي لي زيرو. هذاك راه غير اللي مبغاش يجاوب عليه. صافي. إذا جي غنقول ليه السؤال دونك واحد عاوتاني في الجزء بي مثلا، حيت هذه هي الجزء بي وهذه جزء أ. إذا غنقول ليه أون أ جي إكس كتبها حداك ما عمرك تزرب 3 إكس زائد 2. حيت هادشي اللي تحضروا هو اللي تديروا فيه الخطأ. الجي اللي ناقص واحد هو أزعل حاجة وجي صفر هو السهل، ولكن الأغلبية تدير فيه الخطأ حيت حكا غنجرب جي لي موان زاد ما تزربش الحساب راه ما معاش الزرب. دونك غتعطيني 3 فوا موان زاد زائد 2 تساوي 3 في موان زاد هي موان 3 زائد 2. إلا ما عرفتش مع الحساب خذ الآلة الحاسبة تعطيك موان زاد صافي. جي لي زيرو هادي ساهلة قلنا ديما جي لي زيرو هو العدد اللي تيبقى. إذا غتعطينا 3 فوا 0 بلس 2 تساوي 2. إذا حسبنا الصور إذا جي لي موان زان هي نيت موان زان والجي لي صفر لقيناها هي 2 صافي. السؤال الثاني قال لك ديتيرميني لو نومبر دون ليماج اي 5 بار جي. هي قلت لك بحال إلا قال لك ديتيرميني لانتيسيدون دو 5 بحال. إذا اش غنكتب؟ غنكتب إذا غنكتب جي لي إكس قلت لكم هذا السؤال دائما على شكل معادلة 3 إكس بلس 2 هي تساوي ذاك العدد اللي تعطى هو 5. إذا بنفس الطريقة غتولي عندي معادلة. إذا 3 إكس غنرجع للطرف الثاني غتولي 5 موان 2. إذا 3 إكس est égal à 3. إذا إكس est égal à 3 على 3 est égal à 1. قلنا لك الا بغيتي تعرف واش هادشي اللي درتي صحيح حسب الصوره ديال داكشي اللي لقيتي. غتحسب جي لي 1 شنو تيساوي هي 3 في 1 زائد 2 هي 5. شتيها صحيحه. وغتكتب دونك صافي. وجاوب على السؤال ديال بطبيعه الحال. يا اما غتكتب لانتيسيدون دو 5 et 1 ولا غتكتب لي هنايا 1 et le nombre dont l'image est 5 par f صافي. ولا جي لي اي تيقرا 5 الصيغه كتب كيما بغيتي. اذا شنو لقينا جي لي 1 تيساوي 5. وغنمشيو للتمثيل الميديالي ديالنا صافي. غنبدل هنايا دونك غنمثلو وحده بوحده.
نبداو ب اف صافي. دونك اف دي اكس اللي لقيناها هي 3 اكس ياك، وعطاو لينا اف لي ان تيساوي 3 صافي. يعني غنديرها على شكل الجدول ديالك ا اكس ا اف دي اكس صافي. شحال لقينا؟ قلنا ديما فونكسيون لينيير الصوره ديال صفر هي 3 في صفر هي صفر، الصوره ديال واحد هي 3. ممكن تزيد الصوره ديال ناقص واحد هي ناقص 3 مثلا. يلا نمثلو هذه هي الاولى صفر صفر، دونك واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة. صافي غنمثل صفر صفر هي أصل المعلم، ديما فونكسيون لينيير ديجا من أصل المعلم. واحد غنطلع ثلاثة ثم ناقص واحد ناقص ثلاثة ناقص واحد ناقص ثلاثة. ونجمع بين هاد ثلاثة النقط. إذا هاد الدالة التألفية رسمناها في نفس المعلم، غنرسمو الدالة الخطية. الدالة الخطية هي اللي رسمنا، بقات لينا الدالة التألفية اف دي اكس اللي تعطات لينا جي اكس هي 2 اكس بلس 3 اكس بلس 2. هنا راه ديجا حسبنا الصور، حسبنا الصورة ديال ناقص واحد هي ناقص واحد، وحسبنا الصورة ديال جوج ديال صفر هي 2. نديرهم في الجدول ديالي. بغيتي هنايا باش نعرف اشنو تندير، داكشي علاش تندير الجدول صافي. حسبنا الصورة ديال ناقص واحد هي نيت ناقص واحد، حسبناها ديجا. الصورة ديال صفر هي جوج، وهادي عاوتاني اللي تعطات لينا جي لي واحد هي 5. إلا بغيتي تزيد تكمل واحد هي 5 صافي. إذا غناخدو ناقص واحد ناقص واحد، ها هي ناقص واحد ناقص واحد هي هادي صافي. ثم نديرها بلون مغاير باش تبان لكم الأمور. دونك ناقص واحد ناقص واحد ناقص واحد ثم صفر جوج صفر. شحال غنطلع؟ نطلع جوج ثم ان 5 واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة مسكينة. دونك واحد غنطلع حتى لخمسة صافي. وجمعو بين هاد النقط هي الدالة التألفية ديالي. إذا هي لا تمر بالأصل المعلمة ردو البال. اللي داز لي بالأصل المعلم يعرف راسو راه دار خطأ. إذا ما عمر لا فونكسيون افين تجوز من أصل المعلم، ولكن لا فونكسيون لينيير ضروري تجوز منها. راه قلت لك خذي الارقام اللي بغيتي، ما عندناش مشكل. دونك في الارقام خذي اللي بغيتي، غير حاولي ما يمكن ما يكونوش ارقام كبار، حيت كل ما تاخدي شي حاجه كبيره الا تيولي الشكل ديالك اكبر. دونك تفاداو الارقام الكبار صافي. يلا اللي عنده شي سؤال قبل ما نسالي الحصه ديالي، اللي عنده شي سؤال قبل ما نسالي الحصه ديالي، اللي عنده شي سؤال صافي. يلا موعدنا في حصه اخرى من الحصص الرياضيات. تهلاو في روسكم. راه غنحاول ما يمكن نصيفط لكم، فكروني باش نصيفط لكم شي تمارين في الجروب ديال الواتساب. دابا راه اللي فهم راه غيجاوب على اي تمرين كما بغا يكون. يلا السلام عليكم.